أمي مريضة، أتركها تتعذب ولا أنقذها؟ هي بدها سؤال، كيف خلينا أنقذها؟ هي أمي بتضل. صباح الخير ماما. صباح الخير، الله لا يصبحك بالخير. علاماتك بالمدرسة شو هدول؟ شو هدول؟ أنا آسف، إن شاء الله رح أتحسن في المدرسة. أنا ليش مخلف حمار عندي بالبيت؟ آسف. آسف. ومشي للضراب السخن ومجلي. بس أخلص اللي بإيدي، بس أخلص دراسة. شو أنت ما بتفهم؟ بس ضروري لازم أدرس مشان أجيب علامات. على أساس رح تطلع إيلون ماسك، بالأخير رح تضل حمار ومجلي وكب الوسخ. ما كتير جعت، ما في أكل بالبراد، ما إيش تعطيني مصاري وأجيب أكل؟ روح دبر حالك، كل أي شيء. في مرتديلا حاطينها للفارة، روح كلها. عم بخير ماما، رح يجي العيد وما عندي غير هالكنزة لابسة من 5 سنين، معلش أشتري لبس. شو أعمل لك يعني؟ ضل لابسة 10 سنين. ما بخزنتي ما فيها غير هالكنزة. شو دخلني أنا؟ رفقاتي كلهم بنبسطوا بالعيد إلا أنا ما معي ولا كنزة. أنا ليش مخلفة حمار مثلك؟